درود حاجت دوستو، درود حاجت تمام حاجات اور مشکلات کے حل کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ اس درود پاک کا بھی ایک الگ ہی مقام ہے۔ کتابوں میں اور بزرگوں نے اس درود پاک کا کمال کا فوائد بیان کیا ہے۔ اگر کوئی شخص فجر کی نماز کے بعد 100 دفعہ اس درود پاک کو پڑھتا ہے یا سنتا ہے، رزق میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا اور وہ غنی اور مالدار ہو جائے گا۔ دوستو، اس درود پاک کو فجر کی نماز کے بعد ضرور پڑھیں یا پھر سنیں۔ انشاءاللہ رزق کی تنگی کا خاتمہ ہوگا اور رزق میں بے شمار اضافہ ہوگا۔ بعد نماز ظہر 100 دفعہ پڑھنے سے یا سننے سے قرض کی ادائیگی آسان ہو جاتی ہے اور لوگوں کے دلوں میں عزت و عظمت بڑھ جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص عصر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھتا ہے یا سنتا ہے، ہر قسم کی نظر بد، سحر جادو سے حفاظت اور سحر جادو کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ہمیشہ پڑھنے اور سننے کے بعد آپ محسوس کریں گے کہ جسم کو حیرت انگیز سکون ملے گا اور تمام بیماریاں پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ بعد نماز مغرب 100 مرتبہ پڑھنے یا سننے سے تمام حاجتیں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ جب یہ درود پاک پڑھنے یا سننے بیٹھیں، اپنے حاجت اور مقصد کو اپنے دل میں خیال کر کے بیٹھیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی چند دنوں میں کامیابی حاصل ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ بعد نماز عشاء 100 مرتبہ اس درود پاک کو پڑھنے یا سننے سے شادی بیاہ میں کسی قسم کی رکاوٹ ہو یا انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ رکاوٹیں بھی دور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ دوستو، ہو سکتا ہو یہ درود پاک پڑھنے میں دشواری ہو، لیکن چند بار آپ سنیں گے تو انشاءاللہ بہت ہی آسان ہو جائے گی۔ تو آئیے درود حاجت کو 100 مرتبہ شروع کرتے ہیں۔ خلوص دل سے سنیں۔ اگر پڑھنا نہ آتا ہو تو اس ویڈیو سے بھی آپ سن سکتے ہیں، سننا بھی پڑھنے کے برابر ہی ہوتا ہے۔ تو آئیے دوستو درود حاجت شروع کرتے ہیں، دھیان سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔ یا کریم صل علی النبی الکریم معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وعبد المکرم وبارک وسلم اللہم کرم علینا بکرمک العظیم۔
या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलन नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलन नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलन नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलन नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलन नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा करिम अलैना बिकरमिकल अज़ीम या करीम सल्लि अलल नबिय्यिल करीम मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व अब्दिल मुकर्रम व बारिक व सल्लिम
اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم
وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم. اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم. يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم.
اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم
وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم
أكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم
وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم يا كريم صل على النبي الكريم معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وعبد المكرم وبارك وسلم اللهم اكرم علينا بكرمك العظيم